يا اهلا وسهلا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو؟ ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال وانتم كتوجدوا العيد. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير ان شاء الله يا ربي. المهم البنات، بعيدا عن التوجد ديال العيد، قلنا نبدلو شي شوية الجو. انا هذا الفيديو درتو خصيصا باش نحتفظ ب des souvenirs هكا دوزتهم مع la famille، شي حاجة اللي بغيت تبقى عندي، باش يعني الفيديوهات كيف ما كتعرفوا ممكن يتمسحوا، ممكن يعني هكذا من يضيعوا ليا في التليفون ولا شي حاجه، ولكن الا بقاو في la chaîne YouTube هيبقاو عندي. وقت ما شي وحش انني نشوف دوك الاجواء ونتفكر يعني اللمة ديال la famille وديك الشيء، هندخل يوتيوب وهنشوف la vidéo ديالي. اليوم ان شاء الله هنوريكم vlog هنايا مجموعة مع العائله. كانت هنايا خالته وولدها، ايوا وجاو من برا يعني هنايا المغرب، المهم دوزو تقريبا معنا شي ايامات وهكذا. وريناهم هكذا، واخا ما صراحة ما دوزوش عندنا بزاف في اكادير، ولكن بغيناهم يكتشفوا مدينة اكادير. بغيت انطونيو حتى هو يجي يعني يشوف اكادير كيفاش داير، حيتاش مده ما جاش لاكادير، تقريبا هتكون ديك 10 سنين ولا 9 سنين هكذاك تقريبا. المهم بحال هكذا يعني بطا على اكادير شحال هادي ما جاش ليها. وهنايا كان قال لينا ضروري بغيت نمشي نطلع الجمل، بغى يركب في الجمل. ايوا كيف ما كتعرفوا الجمال كاين عندنا في اكادير وفلا. وهنايا كتشوفوا اختكم احلام فرجه فرجه فرجه، هنا راه مشاو يموتوا عليا بالضحك. انايا فضلت انني نحيد الصوت، حيت الا سمعتوا الغوات ديالي راكم كلشي يهرب، كلشي يقول لي احلام ماشي احلام هادي اللي كنعرفوا. عموما انا اصلا البنات اي حاجة كانت، المهم اي حاجة كانت عالية صراحة كتخلعني. هنا البنات كان انطونيو هو وانير هما اللي طلعوا. T'as une place à la maison؟ Hein؟ T'as un jardin؟ Oui, ouais, mais c'est un peu trop grand, quoi. Je peux pas mettre dans la انير انطونيو ياي. وكيف ما لاحظتوا البنات انطونيو وانير هما اللي طلعوا للجمال وركبوا وفوجوا مع راساتهم واستمتعوا بداك المنظر، حيت واحد المنظر غزال البنات انكم راكبين الجمال وكتبان لكم يعني كتبان لكم اكادير كاملها من التحت. ولكن البنات اختكم احلام ما قدرت عرفتي راه قال لي والو هذاك السيد اللي عنده الجمل ما شاء الله ظريف بزاف بزاف، وما شاء الله البنات ماشي دوك النوع زعما اللي يجي بغاو زعما غير الفلوس ولا لا، يعني بغاو بالعكس الناس زعما يكتشفوا المنيضرات في اكادير ويكتشفوا اكادير ويكتشفوا الجمالية ديال اكادير. المهم هنايا عموما البنات سالينا نزلنا la plage. المهم الجو كان غزال، جو غزال غزال كيف ما كتلاحظوا، ما كاينش زعما الريح بزاف، وكانت العشية هنايا خدينا ماكدو البنات ونزلنا هكذا، كرينا parasol كرينا كريسيات هكذا البنات وجلسنا مع راساتنا كنتستونا. كيف ما كتلاحظوا البنات انا كيعجبني البحر وما شاء الله البنات كيف ما قلت لكم جاوني جوج الموديلات بالي وانا في قدام داك المنيضر وهذا المنظر بالذات البنات، هذا المنيضر بالذات عرفتي البنات ما عرفتش كيفاش كنشوف ديك المنيضر هكذا ديال ما عرفتش يقولوا هذا، عوا واقيلا ياك. المهم عوا والحميمات هكذا، وسبحان الله انا كنشوفهم، تخيلت واحد style واحد الموديل. انا البنات هكذا دايرة، انا راه البنات ممكن اي حاجة تلهمني وتعطيني شي حاجة نصممها، شي حاجة نكريها، فهمتوا البنات؟ المهم شوفوا هاد المنيضر شحال حلو البنات وشحال زويون، شفتوا البنات؟ سبحان من خلقهم والله البنات شي حاجة ما شاء الله البنات. والجو جو زوين، جو كان رائع البنات. المهم هاد الايامات فعلا اكادير كاين فيها شي شوية ديال الريح ولا دايرة بحال الصويره، ولكن واخا هكذاك يعني جو زوين، جو نقي كتحسي به صافي وزويون. المهم الفيديو ديال اليوم كان هو هذا البنات، ال vlog ديالي كان هو هذا. بغيت نشارك معكم الاجواء ديال مدينتي، مدينة اكادير، باش حتى نتوما الا كنتو باغيين انكم تنزلوا لاكادير عندنا مرحبا بكم البنات، والف الف مرحبا البنات. ما هتندموش صراحة الا دوزتوا les vacances ديالكم في اكادير. ماشي زعما انا كندير لكم الاشهار لمدينتي، انا البذرة اللي كيعرفني مزيان راه مراكشيه ديال الاصل، ولكن ماما من اكادير وكنموت وكنعشق الناس ديال اكادير والثقافة الامازيغية بصفة عامه. هنا البنات كانت جاتني bizarre، هاد السيد هذا كان عنده هاد la machine هادي، واش كيبقى يشوف زعما واش وقيله الناس اللي كيطيحوا لهم مثلا المجوهرات ديالهم، سنيسلات ولا الفلوس، ولا كديتيكتي وقيله شي حاجة الى لقاتها. المهم صورت لكم حتى هو تشوف. وهنا البنات وحنا صافي طالعين، طلعنا la corniche هكذا ولقينا لوحات فنية من دول مختلفة بحال افريقيا، ماليزيا. المهم داروا عاود لوحات غزالين ما شاء الله. بغيت البنات بغيتكم تسمعوا دابا هاد ال style ديال الاغاني اللي طالقين، mais خفت يعني نتضرب بال copyright، راكم عارفين يوتيوب حاضي. ولكن البنات بغيت غير تشوفوا كيفاش داير الاجواء باش تعرفوا راه اكادير يعني راه فيها يعني هكا l'ambiance، يعني من دابا البنات واخا العطلة زعما يلاه بدات، ولكن ما شاء الله راهم منقيينها، دايرين فيها بزاف د الحويجات زويونين. وكل نهار البنات كل نهار كيكون فيها حويجات زويونين بحالكم. المهم كان هذا هو الفيديو ديالي، كنتمنى ان شاء الله ينال الاعجاب ديالكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا استمتعتوا معايا بالفيديو. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش، ما عرفت البنات علاش كتنساو، ما تنساوش تخليوا لي واحد التعليق زوين بحالكم، ديروا لي j'aime la vidéo الى عجبتكم، واشتركوا الى مازال ما اشتركتوش في القناه. غنخليكم مع هاد اللوحات هادو الفنيه، شوفوا الاجواء كيفاش دايرة وقولوا لي الراي ديالكم، وقولوا لي من اين مدينة نتوما كتشاهدوا الفيديو ديالي ديال اليوم. يلا البنات خليتكم راحة البال، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، فكرة جديده. واكيد اكيد اكيد البنات راكم عارفين دابا عطله، ان شاء الله الفيديوهات ديال العيد ان شاء الله اكيد نشاركهم معكم، غنشارك معكم البيجامه ديال العيد ان شاء الله، وغنشارك معكم فيديوهات متنوعة من بعد. البنات راكم عارفين العطلة خاصنا نستمتعوا، خاصنا نديروا فلوغات هكذا، نخرجوا مجموعين، نوريكم يعني des bons plans هنايا في اكادير. بزاف ديال البنات كيبغيو بحال هاد الفيديوهات وانا منهم، كنبغي يعني هكا فيديوهات نعرف بلايص جداد نمشي ليهم، نعرف اثمنه ديال الحويجات جداد. مهم نوعوا هكا الفيديوهات باش هكذا ما يكونش الملل في القناه. يلا البنات خليت لكم راحة البال، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. السلام عليكم.